جريو يا المتتبعين تسمعوا اخبار موثوق منها. اش مشى ساسا وسوسو؟ مشاو خوتي خواتاتي، لين مشاو العائلة ديال الكبوره، لين مشاو يرفعوا شكاية خوتي خواتاتي على الخوسيفينا وعلى التصريحات اللي خرجت وصرحت وهضرت وقالت لهم راه خو سيفينا. قالت لهذوك الناس الله اعلم بعلمه، قالت بلا سحروا لسميره وسحروا لذاك الاطفال، وبلا هادوك سميرة راها انضربت بالسحر هي ولادها. حنا العلم والله وصلنا حتى لهاد الشيء اخوتي، انا ما نكذبش عليكم، انا راني مخلوعه لاقصى درجه. التجهوا الى المحكمة، الى الشكاية كيديه على خوسيفينا. خوسيفينا قلت لك غادي تفكر رجل وغتحصلي في 10. مشاو هو والزوجة الجديدة ديالو، مشاو باش يرفعوا عليك شكاية بالله انتيا قلتي لهم الشاك ما الشاك، تسجلوا هذاك المقطع وداوه ومشاو يرفعوا عليك شكاية. قال لك انت كتنوضي الفتنة، داكشي اللي قلنا لك اللي عندك خرجي قوليه. ولكن علاش داك الساعات ياك داك الوقت وداك الزمان وداك الدقيقة علاش ما التجأتيش وهضرتي بكلمه الحق؟ علاش بقيتي ساكته حتى حاليا عاد هضرتي؟ علاش حتى لدابا عاد وليتي تتهضري بهذا الشيء اللي راه صاري؟ علاش ما هضرتيش هذاك الساعة؟ علاش ما نطقتيش هذاك الساعة؟ هنا خوتي خواتاتي الامر غادي وكيتشبك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لخوتي وخواتاتي، تحياتي لولادي. خوتي دخلوا عطيونا اللايكات، عطيونا اللايكات، راه ما غاديش ندير المقدمة بزاف لان كاين ما يتقال في هذا الفيديو. عطيونا اللايكات خوتي خواتاتي، وهودوا الخانة التعليق، دبرونا التعليق ديالكم، حنا كنتصابوا بالسينيالات. عطيونا اعلى لايكات خوتي، اعلى لايكات، اللي يدخل يدير like، واخا تكونوا تكرهونا ديروا ال like، داك ال like راه ما غاديش نديوه معنا الجنة ولا جهنم، غير باش كيطلع الفيديو. خوتي خواتاتي سمعوني مزيان اشنو غادي يوقع لخوسيفينا. هذا كلام جاي به حصريا وجديد ما عند شي واحد في القناة، الخبر من قلب الدار، من الكواليس ديال حادة. اش مشى يدير ولدها وعروستها الجديدة؟ شنو مشاو يديروا؟ مشاو يرفعوا الشكاية ديالو في مكناس اخوتي خواتاتي، مشاو لمكناس ومشاو للحاجب باش غادي يرفعوا الشكاية على من اخوتي؟ على خوسيفينا، وعلى التصريحات اللي خرجت بهم خوسيفينا، وعلى الهضرة اللي قالتها خوسيفينا، وعلى السحر اللي نطقت به خوسيفينا وقالت بلا راهم سحروا لسميره ولادها. الله اعلم بعلمي، حنا ما نقدوش نوصلوا لهذا المواصل بحال هذا الشيء اخوتي. هذا الشيء الا كان بحال هكا راه يعني تخططوا الخطوط الحمراء، يعني الانسان راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. انا كنقول لك اخوسيفينا جبدي الادلة اللي عندك كاملة، لان غرقتي راسك jusqu'à الودنين. الا عندك شي حاجة كتثبت على ذلك جبدي ونطقي. انت قلتي ما خايفاش، ما خايفة لا من المخزن لا والو، واختي جبدي داك الشيء باش نعرفوا هذا المحتوى ديال هاد الناس فين راها واصله. هاد الشكاية اللي مشاو يشكيو بك وغادي تم العق يعني غادي يهزوك لعندهم. تلفت لي حتى باش نهضر قسما بالله غنضحككم، لان بحال الخبر انا ملي كيجيني كنتلف هادشي كنتلف، لان ما مولفاش بها خوتي، ما مولفاش بحال هاد الضربات بحال هكا. بنادم وصلت به الجرأة حتى لهاد الدرجة هادي. هو قال لك ما غاديش يهضر، ما غاديش يتكلم، غادي يهضر بالقانون وغادي يهضر بالمسطره القانونية هي هذيك. انا نقول لكم شي مسطرة العصا هذيك اللي غادي يهضر بها. قال لك هو حاليا وغادي يرفع الشكاية ديالو باش قال لك صحاب القنوات كلشي مشي يتربى، اللي دار علاش مشي يتربى، bien sûr اللي دار علاش مشي يتربى. وانا غنقول لا حول ولا قوة الا بالله. هاد الشيء كله ما كناش بغينا نوصلوا له، هاد النزاعات، هاد المشاكل، هاد خبط، هاد ديورد، هاد جيب، هاد الشيكات، هاد الحوايج اخوتي خواتاتي اللي هما لا اله الا الله محمد رسول الله. واش غادي نقول لك؟ سميرة راها في بيت الله، تزيدها وكفوف الله، لا شي واحد اداها بالشر راه داك الشر كيرجع على مولا. ولكن انا نقول كلمة الحق اخوتي، ما ظنيتش حده دير هاد الخدمة هادي، ما نظنش انا حده غتمشي تسحر لسميره وتسحر لولاد ولدها. يعني نقدر نقول هضرت تكلمت في ساعات الغضب بنادم يسب ويعاير، هذه كلمة الحق نقولوها. ولكن انا ما جانيش هادشي في المخ ديالي حده غادي تمشي تلتجأ للشعوذه وغادي تمشي تسحر لسميره ولولادها. هذا جاني هادشي غريب الغرباء، الله اعلم بعلمه، بنادم يقدر يدير كل شيء. ولكن انا ما جاتنيش زعما حاده راها واعية وقاريه ولو كان سحر داك الساعة، لو كان سحرت غير ولدها راه دخل الاكتئاب، ولدها دخل لواحد الحوايج خايبين، عام هو مكتئب كيشرب ال traitement تاع الدواء. وغادي ندير واحد الموضوع على الاخ ديالو، الاخ ديالو اللي خارج كيحلل ويهضر على المغرب وكيقول لك المغرب ولات غير زريبه وغير اللي هز الصاك ديالو يتم جاي. شوف اخويا، خوك راه ما مشاش يخطب عيشه ديالو، باش نكونوا موقعين في يعني الهضرة الواقع للناس، خصنا نفسروا بزاف ديال الحوايج خاصهم يعرفوهم المتتبعين. راها عايشه هي اللي خطبت الاخ ديالك، باش نكونوا واقعيين، نكونوا نهضروا بالصراحه. شتي بنت الاصل كتبقى في دارهم، ما كتهش بالي سو تمشي عند ناس ما كتعرفهمش اصلا. وخا غتقول كانت عندها قناة، سمحي لي عندك قناة اختي طلعيها بالمحتوى ديالك، ما تمشيش انت عند واحد مطلق طليق وتمشي تفرضي وتبيني راسك لاله ومولاتي وكتهلاي بالام ديالو وكديري بزاف ديال الحوايج باش نتيا تستاهلي كما كنقولوا الفرصة ديالك وتمشي يخطبك. لان هضر بعدا، هضر على داركم الاول اللي جاي يدخلها دار زريبه، فهمتي؟ باش نقولوا الاخ ديالك هو اللي مشى ضرب تماره ودبر على العروسة وجابها، لا خوتي هي اللي جات وخطباتو، بلا ما نبقاو نكثروا قوة الهضرة باش تقول لك لا انا راني انا لا انا لا انا راه هو اللي جا خطبني. لا الحبيبة ديالك جريتي باليستك وجيتي تخطبيه، جيتي تخطبيه. قبل ما تهضر على بنات الناس تهضر على المغربيات الحرات، هضر على داركم الاول وشنو داروا. ما المغربيات الحرات بزاف عليك باش توصل لهم، بنات الاصل بزاف عليك باش توصل لهم، راه كيجلسوا في بيوتهم وديورهم والرجال كيجيو يقرقبوا عليهم. دابا هاد الزمان تقلب، ولات البنت كتمشي تقلب على الراجل. والله الزمان ولا غادي وكي كي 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 كما كيقولوا كيبسال وكيزمر. ولات المراة كتمشي تخطب الراجل، كتمشي تقلب على الراجل. سمعتوا اخوتي خواتاتي؟ اللي خارج كيهضر بشي هضرات وبشي تكلام وشي ويعاير في المغرب، بزاف عليك. المغرب ديالنا احسن مغرب، ما تشبهلوش اخويا. والله بلادنا تبقى بلادنا، كل واحد وبلادو عزيزه عليه. ولكن انت ما عرفناكش اخويا منين راك ماجي. واش انت زعما ياك لو كنت موقد سير غير بعدا تزور الوالدة ديالك وهود المغرب. حتى انت المغرب راه محروم عليك، la carte séjour ما عندكش، راه محروم عليك، حيدوا لك الحرم على المغرب، ما تمشيش تزورو، فهمتي؟ عندك نقطة كحلة جيت المغرب وكتبردهم في ناس اخرين. اما خوتي الجديد اللي راه حاليا، الجديد راه صعيب، ولكن اش نقول لك على عاوتاني بوكريشه. غتقولوا لي شنو كاينه فاتحة؟ غنقول لكم بلا الشكاية اللي كانت دارتها سميرة، كانت دارتها بوكريشه نهار اللي خرج وقال الفليفلات ما الفليفلات. انا بلا ما نوضح لكم راكم فاهمين داك الفيديو اللي داز، الفليفلات ما الفليفلات. دابا الاخت سميرة داك الشكاية اللي كانت دارتها على المفرقع راهم المخزن وال شنو نقول لكم وكيل الملك راهم كيقلبوا الدواسه. هاد السيد هذا كيفاش كيخدم بالناس وكيفاش رجع يخدم ببناته، ولكن بناتك ما غاديش يتجمعوا لك حاليا. بناتك راها نطقت الكبيرة على الحق، قالت اللي داز عليا يا امي ماشي قليل، غسلوا اليدين والرجلين فيا، فهمتي؟ بنتك الكبيرة شتي لو كانت تهضر انا غنقولها لك، المفرقع مشيت فيها. شتي بنتك عندها حقيقة دساهم. حنا خصنا الواقع ماشي المواقع، خصنا الواقع راه متسوس تحت الطبلة. لو كانوا ينوضوا بناتك ينطقوا به، انت حيرتك محرحره تقول مشينا فيها ورجعنا نضحكوا على راسنا. راكم رجعتوا ضحكه، رجعتوا ضحكه تضحكوا على راسكم، ما رجعتوا ضحكه. كانت عندكم القناة، ولكن القناة تقريبا بوكريشه كون واقعي من الاول طلعت على الحرام، من الاول طلعت تفاهات، من الاول طلع داكشي كله غير الكذوب والتحرميات. ما عندك حتى شي حاجة زينة في القناة ديالك. نقول لك la vérité، غير الضحك الباسل، غير التصرفات الباسلين، كتحرضوا ولادنا وبناتنا يطلعوا ماشي تتما. علاش حنا كنطالبوا في السلطات المغربية دير غسل المعدة؟ والله دير غسل المعدة، تجمع بنادم اللي ما يسوى ما يصلح. ولكن اخوتي خواتاتي بوكريشه نازله عليه منين شاف بنته الصغيرة مشات عند اختها الكبيرة، نازله عليه السيد راه جالس والسخانه طالعه له، خصو القويلبات باش نهودوا له السخانه اخوتي، والله العظيم خصو القويلبات. لان السيد قال صافي راني مشيت فيها، وعارف هو راه تحت الانظار نتاع المخزن، اي غلطه غادي تم غادي يقبطوا عليه، اي غلطه. كنقول لك الواقع ابو كريشه، هذا راه الواقع، اي غلطه غادي ديرها غادي يجمعوا ويطويو معاك، راه ما غاديش يرحموك هاد المرة هادي، parce que درت مغالطات بزاف ودرت حوايج خايبين بزاف. اتق الله في نفسك ونعل الشيطان ويبليس عليك، وسير صلي الصلاة ديالك، انت ما بقالكش ما تلعب بالدنيا، سير الله ينعل الشيطان وقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. راه عندك 52 عام ولا 53 عام، نعل يبليس ولا 50 عام، الواحد الانسان خصو يتوب، ما بقى له في الدنيا مازال يطمع فيها ما كثر. ايوا خوتي خواتاتي، المهم انا جيت لكم بالاخبار جديدة على ولد حادة ومرته جديدة. شنو مشاو يديروا؟ مشاو يرفعوا الشكايات بالقنوات اللي كانوا كيسبوه واللي كيعايروه، والقنوات اللي رجعوا وقال لك التهمة اللي لصقوا ديال السحر. ومشى يدعي خوسيفينا على هز الفيديوهات ديالها، مشى يدعي لخوسيفينا على الشاك اللي خطفوه لسميره وداوه له وبقاو يهددوه بها. دابا قال لك غادي يقولوا لخوسيفينا طلعي هذاك الشيء. المهم الحريره راها محرحره، وانا جبت لكم الخبر بشكرتو حتى واحد ما راها عنده. اعطيوني اللايكات باش دائما نجيب لكم الجديد. راها جاية من قلب الدار نتاع لاله حادة، فهمتوا اخوتي خواتاتي؟ يونس راه عاطي l'attaque بالدعوة الشكايات على القنوات، كلشي هز الفيديوهات، لا راه يسب ولا راه يقذف. وخوسيفينا هاد الهضرة اللي خرجت بها قال لك كرامتي حتى لهنا ما نسمح لهاش تحبس هنايا. القضية غادية وكتحرحر، غادي تولي شي دعي شي، ما بقاوتو لا قنوات ولا زمر، بقيتو غير القنوات ديال التفاهات. ملي غيولي شي يدعي شي وشي يشكي بشي وشي يكذب على شي، ما بقات هنا قناة، بقاو هنا غير الكذوب والتحرميات. خوتي عطوني اللايكات، عاونوني باللايكات والكومونتيرات. غدا غنكمل لكم على الفيديو ديال خوسيفينا وشنو جاي من عند لا شنو جاي من عند ولد حادة. ماما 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 راه الفلفله القلياطه خوتي. يلا تهلاو فريسانكم.